اف ام الكلمة ليك. نحكيو على ايفينمون كما قلنا قبيله، ايفينمون يصير في الوطن القبلي، نظموا لو روتاري كلوب لا بوان دو كابون. دونك هو سيمي ماراثون في الوطن القبلي، يكون في منزل تميم من نهار 13 ماي 2018. يحضر بحضنا رئيس الجمعيه هيثم سهمين. بونجور هيثم. بونجور. شنو احوالك؟ لاباس؟ سافا الحمد لله. مرحبا بك معنا على كاب اف ام. عايشك. دونك هيثم نحكيو على ايفينمون اللي يصير نهار 13 ماي 2018 الدوره الاولى، لو كنت تعطينا عليها فكره اكثر. باهي، عندنا دونك كما قلت انت دونك لو روتاري كلوب لا بوان دو كابون ينظم اون بارتناريا مع لاتليتيك كلوب منزل تميم اللي هو نادي العاب القوى بمنزل تميم. هذا تحت اشراف الجامعه التونسيه لالعاب القوى الممثله في الرابطه الاقليميه نتاع نابل نتاع العاب القوى. دونك الدوره الاولى خطوات الوطن القبلي ولا لي فولي دو كابون سميناها، اللي هي تتمثل في كورس 5 كيلومتر للناس الكل. وفما ان سيمي ماراثون معناتها اللي يحس روحه ينجم يجري يعمل 21 كيلومتر في 21 كيلومتر فوالا. دونك كما قلنا تعطينا فكره توا على البروغرام اللي يستنى فيهم الناس الكل. عندنا ال 5 كيلومتر و21 كيلومتر. نبداو بال 5 كيلومتر، وشكون الناس اللي تنجم تشارك فيه هيثم؟ ال5 كيلومتر معناتها للناس الكل، دونك كبار صغار نساء رجال، دونك مفتوح للناس الكل، اللي يحب يجري اللي يحب يمشي فوالا. انا كان جيت معاهم نعرف رايش نزحف. بالنسبه لل 21 كيلومتر هذايا للناس اللي يحس روحه بالحق ينجم معناتها عباد مستانسه تجري، خاطر سي با نابورت كي باش يعمل 21 كيلومتر معناتها فهمت. خاطر اذا باش بداها زحف كما قالت هي معناتها من الغدوه ما توصلش. انا جو سو با ان اكزومبل بالحق معناتها في الحاجات هذوما جو سو با دو تو ان اكزومبل. ونقدر على الاخر العباد اللي تجري، ونقدر على الاخر العباد كي فون دو لا مارش، خاطر يا با ميو pour les poumons, pour la santé, pour le moral. ما فماش حاجه ما خير من هذاك. لا معناتها حاجه صحيحه. دونك على هذاك نحن حبينا نعملوا سيمي ماراثون باش نشجعوا زاد الرياضه في الجهه وفي تونس فهمت. دونك سي اون كولتور اللي هي ناقصتنا معناتها في تونس وفي الوطن القبلي خاصة. هما هيثم معناها اون جينيرال تلقى الناس تحب سبور، معناها اللي تسأل يقول لك نحب سبور، اما نتصدق كيما فوالا موتيفاسيون هذيك اي فهمت. وزاد قلة التظاهرات، فما برشا عباد يتجراو معناتها تراهم يعملوا في السبور وكل مي هاكا بينه وبين روحه عنده مونجيلا تحكم فيه، هاكا يعمل كل 5 كيلومتر 10 كل واحد وكيفاش. اما كي تحط لهم انت معناتها تظاهره وجوائز وكل معناتها علاش لا يمشي يقيس روحه مع عباد اخرين، مش كيما تجري وحدك كيما تجري مع عباد. اي وسباق عرفت شكون هكا اللي يجي الاول مثلا، حتى نمشي مثلا انا وناديه مثلا شكون اللي يجي قبل بيا زاد صحيح معروف. وان بليس باغ اكزومبل تمشي في ريتم ومن بعد تلقى عباد اقوى منك، وعندك كيما نقولوا نحن القليب اللي ما تحبش تكون جي قبلك. دونك تو تو فورس كنت تعمل باغ اكزومبل ما نعرفش انا في تجري 21 كيلومتر في ساعه ونص باغ اكزومبل، تجري في ساعه و25 دقيقه. اي بي سي دي رونكونتر، سي ان ايشانج ما بين العباد. هذه الحاجه اللي معناتها هذه هو معناها الهدف اون جينيرال. هذا الهدف الاول. وعندنا الهدف الثاني هو انه لي فون كوليكتي دونك باش نستعملوهم باش نبنيو 2 سال في معناتها في قليبيا باش يحتضنوا الاطفال التوحد معناتها لي زوتيست. سي تري بيان سا سي تري بيان. معناتها في ليكول لوتيم دونك لا بريفاسيون نسيتها شنيا. هذايا ان فيت لي زوبجيكتيف هذوما نشوفوهم لي كوليكت معناتها هذم نشوفوهم سورتو برا في التيليتون معروف برشا. وي Téléthon, c'est des milliards. Ils montent justement pour des associations, pour la bonne cause. Donc vraiment, bravo. Voilà, déjà le thème, c'est défiant le handicap. معناتها اللي باش يجي يجري معناتها لصحته وللآخرين pour soutenir notre cause زاده pour les enfants. خاطر علاش باغ اكزومبل لوتيم نتاع قليبيا فما ابوبري 80 طفل متوحد يجيو يعملوا انسكريبسيون في العام. اور الكاباسيتي نتاع ليكول بريسك 27 ماكسيموم. دوكو ما شفت ديفيرونس معناتها العباد هذوك معناتها ils seront pas traités. ومن بعد نقولوا واش بيهم هكا واش بيهم معناتها ما كيفاش نقولوا، خاطر لي زوتيس معناتها يلزمهم لهوه خاصه اكيد مع عند دي بسيكولوج مع عند ناس مختصين فهمتوا كل
عندنا امان كبير برشا في تونس نتاع لي زونيتي اللي تلهاو جوستومون هما قاعدين يعانيوا برشا معناها قاعدين يعانيوا ماناش عاطينهم الاهميه الكافيه على خاطر انا نقول معناتها ce ne sont pas des enfants qui sont handicapés, ce sont des enfants qui sont très spéciaux وكنوز بالحق صحيح. ce sont des trésors معناتها كيف تقعد وتحكي مع بيان سور ما نجمش الناس الكل يحكي معاهم ما نجمش الناس الكل يتعامل معاهم اما كيف تتعامل معاهم وتقعد معاهم راهو ce sont des puits de richesse. وكما قال هيثم ساعات فما برشا مراكز اللي عندهم عدد معين معناها في الانسكريبسيون او العام معناها فما ما تلقى وين تحط صغيرها كي تفوت طاقه الاستيعاب يولي صغيرها حتى كان معناتها الي ادمي اما يتحط اون مارج معناتها ماهمش باش يتعاملوا معاه المعامله اللي هو يستحقها اللي هو حاجته بها. معناتها باش نعطيكم فكره معناتها في الساله بركه ماكسيموم ساله تنجم تس 5 من الناس راه 5 اوتيست معناتها باش تعرفوا معناتها خاطر فما ماتريال سبيسيال زاد باش نعملوا معناتها اون فال اميناجي زاده دونك اون سال دو بسيكوموتريسيتي فهمت وسال لي زوتيست معناتها والماتريال كلي غالي برشا سي ان بروجي معناتها مش اللي باش نلمدوه نحن هو اللي باش يبنينا مي خاطر سي ان بروجي على بدا قداش من عام قاعدين نخدموا فيه صحيح باش يعاون. دونك لهنا يجي سؤال اسكو الماراثون اللي عاملينه تاع لو سيمي ماراثون اللي عاملينه تاع دونك باش تعاودوا تجدوه جوستومون ان شاء الله هذه معناتها كما قلنا نحن الدوره الاولى وان شاء الله باش تلقاها معناتها باش تعاود العام الجاي الدوره الثانيه كل عام ان شاء الله ولا باش تولي عاده ان شاء الله في الجهه ان شاء الله. بالنسبه للانسكريبسيون الناس اللي تحب تقيد هيثم وتحضر في الماراثون كيفاش يعملوا؟ الانسكريبسيون معناتها فما سيت اسمه دوساري.tn معناتها يدخل على سيت دوساري وباش يلقى ان فورمولير يعمرو فما ان بايمون ليني دونك يخلص الدوسار نتاعو اللي هو ب6 دينارات 6000 معناها وكمان باش الفلوس باش تمشي في بلاصتها نعاودوا ناكدوا معناتها فهمت 6000 اللي ما تجيش حق الميداي اللي باش ياخذوها سورتو لي سيمي ماراثونيان اللي باش يكملوا معناتها اي واحد باش يكمل دونك عنده اون ميداي تستنى فيه معناتها. احكي لنا ساعه لي بري الموتيفاسيون تاع العباد احكي لنا يا خويا باش الواحد حتى كي يجري يبدا حاططها ما بين عينيه. بون لي بري نبداو في الكورس تاع 5 كيلومتر دونك فما الاول الثاني الثالث دونك عندهم ميداي وبار الميداي عندنا 100 دينار للولاني 50 دينار للثاني و30 دينار للثالث. بالنسبه لي سيمي ماراثون vu que هي الدوره الاولى دونك وعندنا ان بودجي يحكم فينا وكل باش نعطيو جوست للنساء وللرجال خاطر هو نورمالمون دونك سير بار كاتيجوري خاطر سيمي ماراثون عندك لي سينيور عندك لي فيتيران 1 فيتيران 2 معناتها فما دي كاتيجوري. المره هذه جوست باش نعطيو نساء ورجال. الجائزه الاولى دونك 500 دينار الثانيه 250 والثالثه 100 دينار هذا للرجال. وما نحن نحبوا التناصف في تونس حتى النساء كيف اي حتى انا حضرت روحي هكا باش نقول لك شبيهم نساء معناتها فهمت. وبيان سور كيما قلت معناتها لي سيمي ماراثونيان اللي باش يكملوا كل واحد عنده ميداي ولي فيتيران ما نسيتهمش دونك الكاتيجوري فيتيران 1 فيتيران 2 فيتيران 3 كل معناتها الاولاني اللي باش يكمل عنده كوب ان شاء الله. دونك ابارتيغ من 8 نتاع الصباح وين هيثم؟ 8 نتاع الصباح قدام هو الكوليج الجمهوريه اللي هو بحذا السال كوفيرت تاع مازل تميم. داكور. معناتها كي توصل مازل تميم تقول سال كوفيرت الناس الكل تعرف السال كوفيرت. كيف توصل غادي باش تلقى معناتها العرش باش تلقى الديتونت وكل دونك باش تعرفها الظاهره اللي هي فيها ليفينمون فوالا. وباهي انا نحكي على الانسكريبسيون دونك الانسكريبسيون قلنا على دوساري اما معناتها فما دات ليميت اللي هي لو 9 ماي 9 ماي نصف الليل تقف لي انسكريبسيون الصمت الانتخابي نتاعك فوالا واضح. دونك وبعد باش تصير معناتها ليفريزون دي دوسار باش تصير نهار 10 ماي في تونس من 8 لل 5 نتاع العشيه في السنتر اوربان نور في ان لوكال اسمه فودز. وابارتير من لو 7 ماي باش تصير في سال فيتا سبور اللي هي معروفه بسال زوم في منزل تميم. دونك غادي زاد نعطيو لي دوسار ابارتير من لو 7 ماي في مسليم حتى هيك شي نهار الكورس 1 heure avant le départ اللي هو 9 نتاع الصباح لو ديبار. اي جانسيست وانه سا سرا ان ديبار
معناتها à une heure fixe 9 سي 9 معناتها s'il y aura des retardataires ما عندي ما نعمل. لا ما تحملش المسؤوليه انا 9 نزفر هو واحد برا دو بريفيرونس يمشي بكري يفهم روحه ويبدا مرتاح قبل بسويعه يعمل لي شوفمون تاعو كل شيء. جوستومون كيفاش تنصح العباد يترينيو قبل قداش من نهار كيفاش شنو هما لي زيكزارسيس اللي يعملوهم سا كومونس الحاله جات ما تدي تحب تقولي تحب تحضر روحك وتجي تدري الحاله بدات عندي حاله نفسيه اليوم ما فهمتش شنو بيك جاوب على سؤال هيثم. بون 5 كيلومتر تنجم حتى بالمارش تنجم تعاون روحك وتخلط مي 21 يلزمك معناتها لا مش شوفمون معناتها فما دي زيكزارسيس سبيسيو. شنو ديزيكزارسيس سبيسيو؟ معناتها تبدا بالخمسه 10 12 كل مره تزيد بشويه خاطر معناتها البدن il se déshydrate دونك يشيح من الماء يشيح من كيما نقولوا احنا من السكر معناتها تنجم تدوخ تنجم معناتها سي با فاسيل عندها زاد اتونسيون كرامب ينجم زاد القلب ما تنجم يصيروا برشا ولا العباد اللي عندهم سا سي تري امبورطون صحيح اللي عندهم دي بروبليم فوالا العباد اللي عندهم دي بروبليم كاردياك دي بروبليم ريسبيراتوار هذوما من غير ما يخموا في الموضوع هذا صحيح فوالا معناتها حافظوا على رواحكم راهو باش ما يصيركمش كيما صار لوزير الصحه معناتها الله يرحمه في نابل دونك يفو فيها اتونسيون وي دونك يفطروا فطور الصباح بالكدا ياكلوا بالكدا ويشربوا الماء حاجه فيها السكر بطيء الامتصاص فوالا كلوا بنان بنان ولا الخبز ناديه زاد الخبز سي دي سكر لون والبنان سكر كور فهمت فوالا سي سواء كيما الدقله زاده ولا الزبيب ولا حاجه ويجيبوا معاهم الماء نتاعهم. نحن باش نعطيو pour les semi pour le semi marathon donc chaque 5 km il y aura un point de ravitaillement اللي باش تلقى فيه essentiellement الماء وحاجه حلوه معاه دونك خاطر كي باش يجري ويلسبوز تلقى الدنيا سخونه شويه وكل دونك يلزموا اشاك فوا يلسي معناتها الكوره ما فيها باس كي يبدا عنده طويبه على السكر معناتها كي وهو يجري يحس روحه سافا با هما جينيرالمون اللي يعملوا السيمي ماراثون معناتها مسانسين ويعرفوا معناتها كو سوا مي واحد مي نحن يلزمنا نوفروا وي فو فير اتونسيون واللي باش يتلاهى بالغافيتايمون اللي هو الهلال الاحمر دونك لي طون دو غافيتايمون الكل دونك الهلال الاحمر دونك دوبل فونكسيون غافيتايمون اي بروميير سكور تري بيان يعطيكم امنتوها من الجهات الكل بيان سور ما نساوش زاد الجهات معناتها لي زوتوريتي دونك عندنا ان شاء الله باش تلقى معنا زاد الامن الحرس الحمايه المدنيه دونك امبولانس زاد من السبيطار اللي نعملوا عليهم برشا التامين لو باركور باش اللي يجري مطمئن معناتها. اكيد ويعطيكم الصحه. هيثم سينو ابار السيمي ماراثون شو عندكم في الروتاري كلوب لابون دو كابون اخر محضرين ونحن تو داخلين على رمضان؟ صحيح داخلين على رمضان وكل ما نكذبش عليك بور لو مومون ماناش محضرين شيء معناتها خاطر جينيرالمون فما اللي يعملوا قفه رمضان وكل نحن اون فيز حاجات كبيره وفهمت كيما معناتها ما نقولش حاجه ما هي لها معنى قفه رمضان مي اون ترافاي على دي بروجي كبار كيما قلت لكم نتاع لي زوتيست وكل يلزمهم تحذير معناتها صحيح دونك اون بو با سو كونسونطري على برشا حاجات واضح دونك كل ما يبدا عندكم ايفينمون مرحبا بكم معنا على كابا فام ونخلي لك الكلمه الاخرى هيثم تفضل. بون نعاود نذكر بالبروغرام سورتو باللي زوغير دونك لو بوين دو راسومبلومون 8 نتاع الصباح واللي يحب ياخذ الدوسار نتاعو دونك ما يلزموش زاد يفوت 8 خاطر 8 ما عادش نعطيو لي دوسار الديبار ان شاء الله 9 قدام السال كوفيرت نتاع منزل تميم اللي باش ياخذ الدوسار نتاعو دونك لازم يعمل انسكريبسيون على دوساري بوانتيين قبل لو 9 ماي اللي يسكنوا في تونس دونك ليفريزون دي دوسار باش تصير في سنتر اوبان نور اسباس فودز من 8 لل 5 وباش يصير زاد ليفريزون في منزل تميم من لو 7 ماي حتى يكشي لو جور دو لا كورس في سال دو سبور زوم ان شاء الله وفما برشا باغ اكزومبل ما سمعوش بالايفينمون على هذاك انا جيت لهوني باش نحثهم باش يعملوا انسكريبسيون يجيو يتجراو اي بور نو سوتينير كريي لي دو سال هذوما بور لي زوتيست ان شاء الله. فوالا يعطيكم الصحه هيثم مرحبا بك معنا مره اخرى على كابا فام. ميرسي. كابا فام
الكلمة ليك.